صباح الخير، يسعد صباحكم. يوم جديد، فقرة جديدة من فقرة الرياضة، واليوم حنبلش يومنا بنشاط. رح نعمل تمارين cardio عن طريق الرقص، ورح نشتغل اليوم على أنغام عالمية من حولين العالم. رح يكون في حركات بطيئة وسريعة، واليوم بنشجع الكل يلعب معانا، الكبير الصغير الأطفال، أي حدا حابب، المبتدئ للرياضة، المتقدم، أي حدا يشاركنا اليوم في البرنامج. اليوم معنا مجموعة نشيطة وجاهزين يلعبوا معانا، سعد وعماد وسارة. صباح الخير جميعا. خلينا نبلش أول إشي بإحماء، رح نحمي كلنا مع بعض. تأكدوا دايما الصدر مفتوح وتخلوا دايما نفسكم ثابت. حنحرك إيدينا وإجرينا مع بعض. هلأ مع الوقت رح نحاول نعلي ركبنا عن الأرض كمان، بس أول إشي بدنا نبلش شوي شوي بمحلنا. Alright، رح نروح من اليمين للشمال، خطوة يمين وخطوة شمال. هلا ال range of motion حيبلش معنا صغير. على نفس هاي الحركة رح نضيف ايدين، ايد للامام. ورح نطلع لفوق، ناخذ ايدنا فوق راسنا. okay، هاي المرة بدي ايدتين للجنب، من يمين للشمال. كمان 4 هون، 4 على كل جهة. 3، 2، وآخر وحدة حنبلش بإجرين بس كعب للأمام. Good. 4، 3، 2، رح نمشي من اليمين للشمال، وهاي المرة ناخذ ايدينا فوق راسنا، الايدتين قد ما بنقدر نمدهم لفوق. 4، 3، 2، رح ناخذ ايدينا لورا. شدوا لي كتافكم على بعض، افتحوا صدركم قد ما بتقدروا. Good. كمان 8 هون. 4، 3، 2، يمين لقدام. أول إشي بدون نط وإحنا بمحلنا. 4، 3، 2، ونبدل على الجهة الثانية. Good. 4، 3، 2، هاي المرة مع jump. Switch. Alright، رح نمشي للجنب خطوتين باثنين. كمان مرة، 2 باثنين. هلا رح نعمل نفس الاشي بس حركة دائرية بإيدينا للجنب والجهة الثانية. Alright، خليكم هون يمين وشمال لقدام. Good. 4، 3، 2، رح ترجع اجر لورا. حاولوا ترفعوا اجركم قد ما بتقدر لفوق، ورح ناخذ ايدينا للجنب. برافو، رح تطلع الركبة لفوق مع ايدين. كعب لقدام أسرع، هاي المرة يمين وشمال. Good. معدتنا مشدودة لجوا، صدرنا مفتوح، ضلكم تنفسوا طول الوقت. هلا من هون رح نمشي لقدام ولورا. كمان مرة، آخر مرة هون. Good. ايدينا لفوق، side to side، يمين وشمال. قربنا على آخر إحمائنا. رح نرجع march بمحلنا زي ما بلشنا، رح ننهي، ناخذ نفس كبير لجوا. هلا مفروض بلشتوا تحسوا جسمكم حمي. رح ننتقل للأغنية اللي بعدها. Good. Alright، أول أغنية إلنا أغنية هندية، رح نبلش بإجرينا أول إشي، بعدين بنضيف عليهم إيدين، يمين شمال، مرة بعدين اثنين، 1 1 2. Good. هلا إذا مرتاحين بهاي الحركة خليكم عليها، أو إذا بدكم امشوا معنا لأنه حنضيف عليها أكثر. هلا بدي إياكم تستعملوا معدتكم، نفس الإشي بالإجرين، 1 1 2، وحنضيف إيدين. رح نطلع لقدام خطوتين لقدام، رح نرجع بوحدة، 1 2 3، كمان مرة لقدام. Good. ولورا إذا عندكم مسافة أكبر تحركوا أكثر، حنضيف عليها إيدين، إيدينا لفوق. آخر مرة. Okay، freeze هون وإجر لفوق كمان مرة. Alright، طلعوا على هاي الحركة، رح نعيدها أكثر من مرة اليوم. كمان مرة، وهاي المرة إجا لورا على الآخر، رح نضيف إيدين. آخر مرة هون، حنبلش من أول وجديد، 1 2، مع إيدين مع إيدين. Good. حاولوا تشدوا من هون، اضغطوا للأمام باستعمال إيديكم. خلينا نشغل معدتنا شوي. من هون رح نطلع لقدام 2 ونرجع لورا كمان مرة. Good. آخر مرة، خليكم هون. آخر وحدة. Alright، من هون مع إيدين ونرجع لورا، نرجع لورا كمان. Good. كمان مرة. آخر وحدة. حنبلش من أول الأغنية، إجرين لقدام، وحدة باثنين مع إيدين. Good. هلا تعودنا على الحركات، نقدر نخليهم أكبر. حاولوا تضيفوا عليه jump. آخر اثنين هون، وآخر وحدة رح نطلع لقدام، نرجع لورا مع إيدين لفوق. Good. Again. وهي آخر وحدة. خليكم هون بالنص. آخر وحدة. إيدينا لفوق من اليمين للشمال، حنرجع لورا. كمان مرة. وهي آخر وحدة هون. من هون حنبلش من الأول، إجر لقدام يمين. Good. مع إيدين لفوق. آخر وحدة. Freeze هون بمحلنا. Good. Alright، رح ننهي أغنيتنا هون ونرجع لورا كمان مرة. Freeze. برافو، كتير منيح. الأغنية اللي بعدها عندنا أنغام لاتينية، رح نبلش من يمين للشمال. Step touch. Good. هلا حنبلش هاي الأغنية عكس الثانية بإيدينا أول. أول إشي إجر لقدام وخليكم هون. الجهة الثانية. Good. بعدين هاي جهة يمين، نرجع للشمال. Alright، رح ناخذ ايدينا لفوق. بلشوا معي شوي شوي لقدام لفوق، رح ناخذ يمين وشمال مرة مرة. Alright، رح نعطي الحركة energy أكثر. وآخر وحدة هون. هلا خليكم على هاي الجهة، رح نعمل 3 2 1، ونبدل على الجهة الثانية. Good، ورجوني اياها مع jump لفوق. اخر وحدة. Okay، حركة جديدة هون، ايدينا لفوق، push بايدينا. هلا لقدام، لورا، ورح ننط بمحلنا كمان مرة. Jump على اصابع اجرينا. اخر وحدة. من هون حنبلش من اول وجديد، ايدينا لقدام، لفوق، كمان مرة. آخر وحدة. يمين لقدام، 3، 2، 1، ونبدل. Okay، اشي جديد باجرينا. اول اشي لقدام وللجنب. Good، مرتاحين هون؟ رح نضيف عليها jump. Alright، خليكم هون، ايدينا لقدام، لورا، jump بمحلنا. Good. آخر وحدة. من أول وجديد، إيدينا لقدام، لجوا ولجوا، كمان مرة لقدام، فوق راسنا، ارفعوا لي إيديكم منيح كمان. آخر وحدة هون. Alright، رح نرجع 3 مرات كعب لقدام ولورا. كمان مرة، 3 هون. وآخر وحدة هون. لسه ما خلصنا، رح ناخد اجرنا لقدام وللجنب. Good. Alright، ننتقل للي بعده. ما تقعدوا، ما توقفوا حتى لو تعبتوا، خليكم عم تتحركوا، خلي راسكم مرفوع ونفسكم ثابت. هلا اللي بعده حنبلش marching بمحلنا، ناخد ايدينا لفوق. بدي اسمع زقفة قوية. برافو. 4، 3، 2، يمين لقدام، ايدينا للجنب. آخر وحدة زي هاي. هلا حنضلنا بمحلنا، jump بمحلنا، اجر لقدام، ورجوني ايدين اسرع ما عندكم. كمان مرة لقدام، رح نعمل دائرة كبيرة حوالين حالنا. كمان مرة، وهاي المرة مع دائرة كبيرة رح نمشي لقدام سوا، نمشي لقدام ونرجع لورا. كمان مرة shake بإيدينا. Good، again. آخر وحدة هون. Alright، سالسا من يمين للشمال، بعدين وحدة لقدام. كمان مرة، يمين شمال قدام قدام. كمان مرة. Good، نضيف عليها ايدين. واخر وحدة هون. حنبلش من اول الاغنية، دي لقدام، ايدينا لفوق، من يمين للشمال. اخر وحدة، نرجع jump في محلنا هون، خليكم هون. اجر لقدام، دائرة سريعة بايدينا. كمان مرة حنلف دائرة حوالين حالنا. كمان مرة اجر لقدام ودائرة كبيرة، رح نمشي لقدام. Shake back. كمان مرة، آخر وحدة هون. سالسا، نفتح للجنب، بعدين لقدام 2. كمان مرة، آخر وحدة هون. Okay، رح نرجع هون jumping jacks بمحلنا، نفتح ايدينا واجرينا للجنب قد ما بنقدر. ال easy option ممكن بدون نط، من اليمين للشمال. 4، 3، 2. okay، ناخذ يمين لقدام، نبدل على الجهة الثانية. آخر 2 وآخر وحدة، jump بمحلنا. Good، هاي آخر أغنيتنا. اجر لقدام ولورا سريع بإيدينا، هاي المرة مع دائرة. ايدينا لفوق لفوق، shake back كمان مرة. برافو. آخر وحدة. Okay، نرجع march هون، ناخذ نفس كبير لجوا. هيك بنكون وصلنا لآخر حلقتنا. نشكركم لمشاهدتنا، وإن شاء الله تكونوا لعبتوا معنا وانبسطتوا. يعطيكم العافية، بنشوفكم بكرة مع فقرة رياضية جديدة. Bye bye.